صدى الله. المالك القدس السلام المحيمن العزيز الجبار المتكبر. We love you. الخالق الباري المصور الغفار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القادر الباسط الخافض الرافع المعز الموسي السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير العزيز المقيت الحسيب الجليل الكريم الرحيم المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المميت المميت الحي القيوم الوجيد المجيد الوحيد الأحد الصمد القدير المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البارئ التواب المنتقم عفو الرالي كالملك ذو الجلال الفخر. We love you. Subscribe for more videos. Kitty Together channel. Thank you.